شعندك صافنه وايدك على الخيط؟ يا رب شلون ضوج اليوم، واحد وين ينطي وجهه ما يعرف. هسه شلون سالفة الانترنت مالتي خلاص، وهذا بابا ما يقبل يفعل الانترنت على مود امتحانات، منين اجيب رصيد على مود اسوي انترنت؟ اوف اوف، اكو صوت غريب بالشارع، منو هذا؟ هلا هذا هيمو من جيراننا واقف برا، خل اضحك عليه واقط منه رصيد، هو واحد زوج. هلا وهيمو شلونك؟ يا هلا بزهراء، انا تمام، انت شلونك؟ اقول لك عيني هيمو، انت مو صار لك هواية تحكي ويا الكاميرا على الواتساب، انا وافقت احكي وياك كاميرا. اي والله زهراء صار قد انتظر هاي اللحظة، بس انت يوميا تقول نحكي كاميرا وتضربيني بوري، فعد ما اصدق بيك اني. لا ولك مو جاي اضحك عليك، بس تعرف شنو المشكلة؟ الانترنت مالنا خلاص، وبابا ما يقبل يفعل على مود الدراسة، شو رايك تشتري رصيد على مود افعل الانترنت واحكي وياك كاميرا؟ صدق لا عاد تدللين من هاي العين قبل هاي العين، هسه جيب شكارت عم نخابش كاميرا. عيوني شكرا لك، وانا انتظرك حولي على رقمي يا زوج يا مضحكة. هذا الكارت الزين خلت الزهرة، اليوم اني احكي كاميرا، واخيرا صار لي سنين انتظر هاي اللحظة وتكذب علي، بس اليوم مبين حقيقة. ما طول جتني اكيد بدات تكذب علي. رقم زهراء، رقم زهراء، جان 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 4 2 3 تم. هلا هذا الزوج حول لي الكارت، خليني ادخل بالتليفون قبل لا يغير رايه. لك شنو محوله بال20؟ لك هذا ايش قد الزوج؟ هلا نزل رسالة اشوف وصل لي الكارت صار لا. هلا زهراء، اقول بشريني الكارت دخل لو لا؟ وهو دز رسالة شو يريد؟ هذا راح يدوخني وراح يظل يخابر علي، خلي اسوي له block واخلص ما عنده. وين رقمك؟ وينك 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 وينك؟ هيمو المضحكة block، يلا ولي. هاي ما تجاوبني، خرب الحظ، سويت لي block. اقول للزهراء احنا اتفقنا نحكي كاميرا، okay؟ ما تسوي لي block هاي مو حلوة منك. زهراء ماشي؟ ضحكت علي، ايش قد انا زوج.